السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. غادي نبدا معكم العروض ديال بيم بهاد الطنجره. كما كتشوفوا الثمن ديالها 170 درهم. كتبان طنجره زوينة. انا معمرني ما جربت هاد الماركات، اول مرة بعدا كنشوفها. انا عطيتكم هنا كنوريكم المعلومات ديالها. اللي مهتمة غادي تقرا سميتو، راه دايرين 28 سنتيم والماركه ديالها واللي فايت مجرباها تقول لينا. وشكرا لكم على المتابعة ديالكم. ما تنسونيش من les j'aime البنات، راه هما اللي كيقترح، خليو الفيديو يتقترح على ناس اخرين. كاين هنايا التخفيض في الغسالة ديال الماعن، دايرين لها 40,000 ريال، 2000 درهم. كاينه هاد الشبكة اللي كتصفي النعناع والربيع والخس، كتنشفو. كاينه في اللوينات، فيها ال saumon وهذاك الخضر خفيف وال gris. الثمن ديالها 25 درهم. كاين هاد البلاطوات اللي هما جوج، واحد كبير وواحد صغير، ماشي صغير غير شوية عليه، كاين غير واحد شوية الفرق بيناتهم. هذا ديال 35 درهم. كاين واحد اخر غتشوفوه معايا. كاين هاد ال carafe ولا كاس العصير، الماء، اللبن، اي حاجة، كبير والجاج ديالو غليظ، كاين غير بوحدو، الثمن ديالو 30 درهم. هذا هو سميتو، هادو هما البلاطوات الاخرين اللي بغيت نشارك معاكم، ولكن راه جابوا غير هاد اللون اللي كاين، هاد الموديل وهاد اللون هو اللي كاين. الثمن ديالو 70 درهم، 3 صحاحين. كاينه هاد الكليسه ديال الجرده ولا شي بالكون، لا الثمن ديالها كان 750 درهم، خلاوها ب 600 درهم. كاين تخفيضات في الحقيقة مهمة. كاين هاد الطحان ديال العصير، الثمن ديالو كان 400 درهم، خلوه ب 300 درهم. وكاين هاد الشكل الاخر، هذا mixeur ومعاه الكاس صغير ديال الاقامة، داير 200 درهم. طحان ديال العطريه دايرين ليه 200 درهم. كاين هاد القلايه الكهربائية، هذه راها غير صغيرة ماشي كبيرة، الثمن ديالها كان 500 درهم، خلاوها ب 400 درهم. وهنا غنشارك معكم هاد ال support ديال حامل المناديل ديال التواليت اللي كان ب 150 درهم، خلاوه ب 90 درهم. راه كاينين موجودين. كاين هاد الكيس، هاد الكاس كبير بالكيسان ديالو في ال doré، الثمن ديالو كانت 100 درهم، خلاوه ب 60 درهم. هادشي راه ما حليتوش لحقاش مسدود، ما عندي كي ندير تنحلو، ولكن راه كنقرب لكم باش تشوفوا. كاين هاد الموديل الاخر اللي كان ب 60 درهم، خلاوه ب 50 درهم. كاين هاد المبخره حتى هي داروا فيها التخفيض، كانت 100 درهم، بقات دابا ب 85 درهم. هذا غلاي كهربائي، الجودة ديالو كتبان مزيانه، كان 300 درهم، خلاوه 250 درهم. وكاينه هاد الماطله ديال جوج اللي كانت ب 1300 درهم، خلاوها ب 900 درهم. كاين هاد الغلاي الكهربائي الثاني، هذا عجبني زوين في الحقيقة، الشكل ديالو وصحيح والموديل ديالو زوين. شفتوا معايا كيفاش داير عريان، تيبان لك، تيبان كله، ماشي بحال الاخرين كيكونوا مغطين. هالمعلومات اللي بغات تعرف عليه، هذه ال support علاش كيتحط، جربتها معاكم. الثمن ديالو 150 درهم. ومن طبيعة الحال راه كيبغي تحافظي عليه لحقاش كله جاج. الاخرين ديال ال inox. هاد الفراقه ديال الكيك ولا الكاب كيك ولا البغرير دايرة 50 درهم، راه فايت شاركتها معاكم. كاين هاد الفلتر ديال الماء اللي كانوا دايرين لي 120 درهم، خلاوه ب60 درهم. وكاينه هاد ال plat ديال البيتزا ولا المقله ديال البيتزا، هذه كتدخل الفران، زوينة في الحقيقة وثقيله، في الحقيقة ثقيلة، دايرة 90 درهم. كاينه هذه ديال البايله حتى هي كبيرة وزوينه، الثمن ديالها 150 درهم. العائلية هذه ديال البايله عائلية زوينة. كاينه هاد صانعه الكريب، هاد المقله ديال الضو كدير في الحقيقة بزاف د الحوايج ماشي غير الكريب. كانت 220 درهم، خلاوها ب180 درهم. وهادو la marque Chef اللي كنشارك معاكم، هذه راه سليله ديال الخبز دايرة 80 درهم. كاينه هاد المقله حتى هي كتبان زوينة، ولكن انا ما مجرباش هادشي، اللي مجرباه تشارك معانا واش هادشي كيطير، كيتقشروا، ما تيحرقوش. كاين بزاف المعلومات حقيقة خصنا نعرفوها عليهم. كاين هاد العصاره ديال الضو ديال الليمون، هادي عصارة نيت اللي بغات تهنى من تفكر العصاره مازال، الثمن ديالها 330 درهم. هذا منظم كيديروا فيه ال télécommande وداكشي ديال التلفازه، كتعلقيه قريب للتلفازه. هنا راه غير حطيناه باش تشوفوا معنا كيفاش كيجي وباش كيكون بعيد على الاطفال. الثمن ديالو 70 درهم. شاركت معكم الزبدة، هاد الماركة جوده دايرة 75 درهم للكيلو، يلا جابوها ما كانتش. هادو 6 ديال البواطات الثمن ديالهم 27 درهم. هادو 4 غادي تشوفوا معايا الثمن ديالهم 14 درهم. وحتى لهنا نقول لكم الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.